كأن الأيام دهاليز شحيحة الضوء كهبية، يقودك الواحد منها إلى الآخر فتنقاد. لا تنتظر شيئا، تمضي وحيدا وببطء، يلازمك ذلك الفأر الذي يقرض خيوط عمرك. تواصل، لا فرح لا حزن، لا سخط لا سكينة، لا دهشة أو انتباه. ثم فجأة وعلى غير توقع تبصر ضوءا تكذبه ثم لا تكذب، وقد خرجت إلى المدى المفتوح. ترى وجه ربك والشمس والهواء، من حولك الناس والأصوات أليفة تتواصل بالكلام أو بالضحك. ثم تتساءل، هل كان حلما أو وهما؟ تتساءل وأنت تمشي في دهليزك من جديد. يا الله، حجابك رغم هذه السماء الصافية كثيف. توجتني بتاج العقل وأبقيتني طالبا فقيدا يعجزه المسطور في الكتاب. هل أودعت يا ربي هذا القلب جواب السؤال؟ وكيف أشق صدري وأغسل قلبي من كل شائبة فيصفو كما المرآة وينجلي، فأشاهد فيه معنى الحكاية والهدف.